بسم الله. في كارثة حتى هي بالنسبة بخصوص المدارس الليبية هنا والطلبة الليبيين اللي جايين على مع اولياء امورهم هنايا، وهي مدرسه برمنغهام. مدرسه برمنغهام ثاني اكبر مدينة في بريطانيا، باهي، وتو المدرسة متاعها مسكرينها. السبب اللي مسكرين على خاطر المدرسه، قالوا الملحق الثقافي، يعني في حسب التصريح متاعها، قال لك فيها النصاب متاع عدد الطلبة ما وصلش. قداش عدد الطلبة اللي موجود في برمنغهام؟ 110 طالب. معقولة انت والسفاره متاعك احرص من الليبيين، الجالية اللي موجودة هنا، على فلوس الليبيين؟ ومعقوله الطالب الليبي تقيموه بمبلغ من المال او بتقيموه بميزانيه معينه؟ يا اخي عيب، والله عيب وحرام، والله حرام. انتم مسؤولين علينا، انتم مسؤولين علينا، هذه امانه في اعناقكم. السلام عليكم.